بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الآن بشرح البرنامج الخاص بصنع المجلة عن طريقة التثبيت. نضغط نعم. الآن يخبرنا باختيار اللغة، ندعها على الإنجليش ثم أوكي. نضغط نيكست لبدء التثبيت. هذا مسار البرنامج الذي سيتم تثبيته بالجهاز. نضغط نيكست، نضغط نعم. هنا اسم المجلد، نضغط نيكست. هذه علامة لإنشاء اختصارات سطح المكتب، وهذه لإنشاء اختصار في قائمة ابدأ. نضغط نيكست ثم انستول تثبيت. الآن انتهى من التثبيت. هذا الخيار لتشغيل البرنامج. الآن لا نشغل البرنامج حتى نفتح الإكراك. نزيل علامة الصح ثم نضغط فينيش. ندخل على مجلد الإكراك، نأخذ الباتش ونضع في مسار البرنامج. ندخل إلى قرص السيم ثم إلى بروجرام فايلز. هذا هو البرنامج. نضع الإكراك هنا. هذا هو الباتش. الآن نشغله كمسؤول. نضغط كليك يمين ثم تشغيل كمسؤول. هذا بالنسبة لنظام ويندوز 7 وفيستا. أما الإكس بي تشغيل تلقائي. نضغط نعم. نضغط كلمة باتش. الآن تم تركيب الباتش بنجاح. نفتح البرنامج من سطح المكتب. هذا هو البرنامج. أي رسالة your program has been registered، تعني أن البرنامج تم تسجيله. نضغط لا، فقط هذا للتأكد أنه تم تسجيله أم لا. الآن نبدأ بشرح البرنامج. هذا هو البرنامج. لدينا جهتين، اليمنى واليسرى. اليسرى فيها إعدادات المجلة، واليمنى هنا نضع الصور. نبدأ بإضافة الصور من هذا الخيار add photo. يمكننا إضافة مجلد كامل أو إضافة صور. أنا قمت بوضع مجلد على سطح المكتب باسم مجلة جديد 3، ووضعت فيه مجموعة من الصور. الآن اختصار الوقت نضيفها مرة واحدة. إضافة مجلد على سطح المكتب. هذا هو المجلد. لم يقم بإضافتها، ممكن مشكلة اللغة. نعم، قام بإضافة الصور. الآن حتى لو لم يقم بإضافة الصور نقوم بإضافتها يدويا. نفتح سطح المكتب ثم نقوم بتحديد الصور كاملة ثم open. هذا هو قد قام بإضافة الصور. خيار ديليت لمسح صورة معينة. نضغط ديليت يمسح الصورة. خيار اب وداون يتحكم بترتيب الصور. مثلا هذه الصورة سننزلها بعد هذا الشعار. نضغط داون. أنزل الصورة الآن. مشاهدة المجلة
بشكلها قبل التصدير، هذا الخيار بريفيو. هذه هي المجلة. الآن نذهب إلى الإعدادات على الجهة اليسرى. أول خيار setting، أو نذهب أو بالبداية إلى advanced quality of photo، هذه التحكم بجودة الصورة. photo quality أيضا التحكم بجودة الصورة. طبعا نتركها كما هي. في حالة كانت الصور حجمها كبير جدا، جودتها عالية، ممكن نصغر الخيار، نحطه على لو، أو حتى ايش ينقص حجم الصورة. speed of album، هذا هذا الخيار عندما يكون البوم تلقائي التشغيل. طبعا نحن لا نضع هنا علامة صح حتى يكون يدوي التصفح. يعني هذا الخيار لوضع المجلة تلقائية تقليب الصفحات. style setting، يعني بعض الخيارات غير مهمة. يهمنا الآن هذا الخيار اللي هو الستايل. المقصود فيه هذه هي الستايل، اللون الأزرق. طيب لو غيرنا إلى اللون الجرين سيظهر لنا الآن. لاحظتم الفرق؟ هذا هو المتخذ لعمل مجلة راسخون. هذا بالنسبة لي حافة الكتاب، هذه الحافة. أيضا هذا الخيار لبدء المجلة تلقائيا. الخيار الأول لتقليب الصفحات تلقائيا، هذا لبدء تقليب الصفحات، بمجرد أن يدخل على المجلة تبدأ بالتقليب. طبعا نزيل علامة الصح منها. فول سكرين مود، طبعا هذا يجعل المجلة على كامل الشاشة، نتركه بدون علامة صح. بلاي ساوند، في حالة وضعنا صوت مرافق. طبعا هذا الخيار مهم جدا. رايت تو ليفت، الآن المجلة تبدأ من اليسار لليمين، لاحظتم؟ تبدأ من اليسار لليمين. نحن نريد العكس، من اليمين لليسار. نضغط على علامة صح نشاهد. نذهب الآن إلى setting، نختار الآن طول وعرض وطول الألبوم. طبعا نستطيع اختيار مثلا A4. نختار A4، نستطيع مشاهدة الحجم من هنا، هو حجم مناسب أو على حسب المجلة وصفحاتها. هذا الحجم أكبر نوعا ما. نشرح على حجم A4. طبعا هنا لدينا ستايلات جاهزة، يعني مثلا نختار ستايل يعطينا غلاف جاهز نستطيع مشاهدته. وهنا نضغط على أبلاي تطبيق. هل تريد استبدال الشكل اللي كان صفحة الصور؟ نضغط نعم. سيتم استخدام قالب جاهز للمجلة. طبعا نحن ما نستخدم الخيار هذا، نضغط على تغيير، نعيد هذا الخيار إلى ما كان عليه. فقط أردت وضع الخيار السابق لشرح هذا المربع تمبلت اللي هي القوالب الجاهزة، هذه لا تهمنا أبدا.
هنا لإضافة الميوزك أو الصوت. طبعا فايل ميوزك نختار مكان الصوت في الجهاز ونضعه. اللوب وهو التكرار، always دائما، يعني تكرار لا نهائي، أو only فقط one time two times. وهنا ستايل باك جراوند، هنا خلفية المجلة، الطول والعرض. هذا الخيار لنفس الصور، طول وعرض الصور، أما هذا الخيار لخلفية المجلة. مثلا لنشاهد، لو وضعنا حجم 400 حتى يظهر الفرق. شاهدتم العرض. طبعا يفضل العرض أن يكون على حسب شاشات المستخدم، هو 800 في 600 مناسب. بعض الشاشات تكون أكبر، لكن الصغيرة تكون بحدود هذا الحجم، هو حجم مناسب للصور. أو على حسب إن أردنا وضع في الموقع أو في مربع معين، نأخذ طول وعرض هذا المربع ونضعه هنا. الآن هذا شرح للخيارات بشكل عام. طبعا لدينا، قبل أن نشرح الكفر والإند اللي هو الغلاف ونهاية المجلة، الآن بإمكاننا التعديل على كل صورة. لدينا هذه الصورة اللي هي شعار الفيسبوك، بإمكاننا أن نضيف تايتل اللي هو العنوان ومحتوى داخل في الصورة. نستكمل الشرح. الآن بإمكاننا إضافة تعليقات على الصورة بالشكل هذا. المربع الأزرق يمثل شكل الصورة. مثلا إما أن نضيف العنوان أعلى الصورة ومحتوى تحت الصورة، أو نضيف العنوان على الصورة والمحتوى أيضا على الصورة. نضغط هذا الخيار، نضيف هنا مثلا كلمة الراسخون في العلم من المحتوى، بسم الله الرحمن الرحيم. هنا خيارات الخط. طبعا نختار الحجم مثلا 36 على سبيل المثال. اللون أزرق، هذا اللون الداخلي. مثلا الإطار يكون بلون آخر أصفر، هذا الباك كلر عفوا. البوردر وهو حافة الكلام، ضع لون قريب من الأزرق مثلا. ممكن نذهب إلى الألوان الأخرى، نختار اللون الذي نريده. طبعا هذا حجم الإطار، لاحظتم كيف يكون الإطار، أو نجعله صغير مثلا. ممكن أن نزيل الإطار بإزالة علامة الصح. طبعا هذه خيارات كثيرة جدا وجميلة في البرنامج. هذا ظل البرنامج، ظل الكلام. ممكن نختار اللون الذي نريده. طبعا هذا أشكال للظل. ممكن نتحكم في مدى الظل بإكس وواي. ذهب إلى الجهة اليمنى بشكل كبير جدا. انتهينا الآن من شرح هذه الخيارات. طبعا هذا الخيار ببولد اللي هو خط العريض، والآي لميلان الخط. هاي ليفت ورايت وسنتر، يعني يمين يسار أو أوسط. طبعا نبقى على الخيارات أن نضغط أوكي. أيضا بالنسبة لي نفس الخيارات لكلمة بسم الله الرحمن الرحيم،
نشاهد الآن على نفس الصورة. هذا في البداية راسخون في العلم. هذا الخيار. طيب لو اخترنا الخيار الآخر نشاهد كيف يكون. طبعا لو تشاهدون خلفية الصورة اللون الزهري، نحن لم نختار اللون الزهري، نختار تلقائيا edit background. هذا تغيير خلفية الصورة. ممكن نضع أشكال موجودة، مثلا نختار هذا الشكل. اوكي، شاهدتم خلفية الصورة. أو نختار صورة من الجهاز يوضع خلفية للصورة، يصبح لدينا صورة داخل صورة، مثلا بالشكل التالي. طبعا إذا لم نريد الصورة نضغط على no background picture. طبعا هذا نفس الكلام، لا نستطيع إضافة الكلام أو النص لجميع الصور، إنما صورة صورة، لكن يفضل أن يكون الكلام على داخل التصميم مباشرة كي نختصر هذه الخطوة. طبعا هنا مشكلة، نشاهد خلفية باللون الزهري ونحن لم نختار اللون الزهري، أو مثلا هذه الخلفية، لأن هي أتت من عند اختيارنا هذه الخيارات. نعيد الخيارات إلى وضعها الرئيسي right to left، ونختار الجرين. لا تزال الخلفية موجودة، نستطيع تغييرها من style of background. نضغط على هذا الزر ونختار الإطار الذي نريده، وهنا نحن نضع خلفية من تصميمنا الخاص. ممكن نضع خلفية الراسخون local file، ونختار الصورة. يمكن أن نختارها بالشكل التالي، أو توسيط أو توسيع أو ملء الشاشة. نضغط أوكي ونشاهد الآن. هذه هي الخلفية. لو أتينا الصور نشاهد كل صورة على حدة. الكفر وهو الغلاف الخارجي، هنا لوضع غلاف أو لعدم وضع الغلاف. هنا آد فوتو منيو، ووضع قائمة بجميع الصور أو الصفحات المجلة. طبعا هذا هو الغلاف، نختار الغلاف من الجهاز، مثلا نضع الغلاف هذه الصفحة. نضع بالخيار اللي هو ملء الشاشة،
ثم اوكي. الآن أصبح الغلاف هو شكل المجلة. هذا هو الغلاف. نقلب الصفحات. هذا هو المنيو الذي اخترناه. اد منيو. طبعا المنيو لا المفروض عند الضغط على الصورة ينتقل بنا إلى الصورة الأساسية، لكن المشكلة عندما نغير اتجاه الصفحات من اليمين إلى اليسار يصبح لا يعمل، لذلك ليس بمشكلة. end page، الغلاف الخارجي للمجلة. أيضا نختار مثلا هذه الصورة. هذا هو الغلاف للمجلة. طبعا نجد هنا فلاش يعمل. كيف نغير مثلا؟ الآن نحن في الاند بيج. ندخل إلى هذا الخيار add flash color page. نحن الآن في الاند بيج. طبعا هذا هو التأثير الفلاشي. يمكن وضع تأثيرات أخرى، مثلا تأثيرات موجودة أو فلاش خاص بنا من الجهاز نأخذ من هنا. مثل هذا التأثير. نشاهد الآن المجلة. طيب بإمكاننا وضع نفس التأثير على الغلاف الخارجي بنفس الخيار. نختار نفس التأثير على سبيل المثال، أو تأثير موجود بالجهاز. نشاهد الآن الغلاف. كان إضافة رابط add link. نضع رابط الراسخون. الآن سأشرح طريقة إعداد المجلة، وهي الخطوة الأخيرة. نود التنبيه إلى نقطة الإند بيج. هذا الخيار لوضع الصفحة الجهة اليمنى للغلاف، وهذا الخيار لوضع الجهة اليسرى للغلاف كالتالي. هذا هو الغلاف الأخير. هذه الصفحة قبل الغلاف. بإمكاننا استكمال المجلة هنا أو كتابة الخاتمة وإضافة الصورة ليست في المربع هذا، إنما في هذا الخيار، أو عفوا الخيار هذا. هكذا هذا بالنسبة للإند بيج. أما الكفر بيج فقط نستخدم خيار واحد، أو الخيار هذا. هنا الخيار لوضع إضافة فلاشية. لو وضعنا صورة سيتم تغطية الصفحة، الغلاف نفسه. طيب الآن عند كيفية تصدير المجلة. لنفرض لدينا هذه الصور ولدينا، سنضع الغلاف هذه الصورتين. سيكون الغلاف خارجي، غلاف في البداية وغلاف في النهاية. طبعا أين نضع هذه الصورة؟ من هذا الخيار cover page edit background. نختار هذا الخيار. وين نضع هذا الغلاف؟ end page،
ثم نختار هذا الخيار، عفوا نختار هذا الخيار. الآن هذه صفحات المجلة، 6 3 4 5 6 7 8 9. لدينا 9 صور. طبعا الصورة التاسعة مثلا هذه التاسعة توضع في الخيار هذا، نختارها من هنا. تمام. الآن بقي لدينا 8 صور. ال8 صور الباقية نضعها ها هنا في هذا المربع. وهنا أنبه لابد أن يكون عدد الصور عدد زوجي. الآن لدينا 3 4 5 6 7 8 9. لدينا الآن 9 صور. ما هي المشكلة في البرنامج؟ مشان هذه الصفحة ستكون فارغة. طبعا البرنامج لا يقبل إلا صورتين مزدوجة، فلذلك نضطر أن نضع عدد زوجي. الآن هي 9 صور. نضع الصورة العاشرة، أي صورة مثلا هذه الصورة، مشان أنه يتم ملء جميع صفحات الألبوم بالشكل التالي. الآن نأتي للخيار الأخير وهو تصدير المجلة. نضغط على فايل ثم تصدير ألبوم المجلة فلاش، اسمه مجلة. نختار المكان، مثلا يكون سطح المكتب، ثم نضغط سيف. هذا هو الفلاش قد تم تصديره. بإمكان حفظ المشروع للرجوع له فيما بعد حفظ المشروع، أو في حال أن الجهاز أغلق بالغلط. هذا وصلى الله وسلم على نبينا وصحبه أجمعين.